قالوا ربنا جزاؤه أي يوفى أجره قال ملائكتي عبيدي وإمائي قدر فرينت عليهم ثم خرجوا يعجون إلى الدعاء وعزتي وجلالي وكرامي وعلوي وارتفاعي مكاني لأجيبنهم فيقول ارجعوا قد غفرت لكم قد سيئاتكم حسنات <applause> سيئاتكم حسنات قال فيرجعون مغفورا لكم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله الحمد وهذا الذي ذكر في ذلك اليوم كان قبله وأما أحكامه من صدقة الفكر فالخطبة قد كتبناها في الخطبة التي قبل نعم بقيت المسألتان فننكرهما الآن